مرحبا بكم على قناة سميرة وفي حصة كسكس ماما. جيتكم اليوم بوصفة جديدة ووصفة معروفة جد صحية وهي كسكسو بسبعة خضر. سبعة خضر نحسبوهم بالك درت اليوم كتر جاب لي ربي شوية، ونستعملوا في هذه الوصفة نستعملوا لو كوسكوس كومبلي باش نرجعوه فريمون ان بلا تري ديتيتيك اي تري بون. دونك باش نبداو عندنا نسحقوا لو كوسكوس دو بلي كومبلي، هاهوك طعام نتاع القمح الكامل اللي عنده فوائد كبيره sur le plan nutritionnel et aussi جبنا كاع هاد لي ليغوم. انا عندي نورمالمون سبعه على بالكم بليك سي لو شيفر دو بون اوغور، يعني فعل الخير. الخير نحبوا توجور نسبعوا نقولوا سبعه تاع الخضر، سبعه تاع الفواكه، هادو كامل يجيبونا ان شاء الله بشهر الخير. دونك بور لو رمضان، ميم بور لو رمضان اون بو لو كونسومي هذا باسكو علاش؟ خاطر il apporte des protéines, il apporte des fibres, des glucides ou il apporte des nutriments et des vitamines avec les légumes. دونك واش نسحق لهاد لا روسيت؟ نسحق البصل يكون مرحي، نسحق لا طوماط فريش، ما نعملوش الطماطم المصبره، نعملو غير افيك دي ليغوم فري. نعملو نديرو شويه حشيش وشويه معدنوس بوغ ابورتي دو لا كولور اي اوسي دو فير. نسحقو لي نافي اللفت، نسحقو شويه بدنجال، نسحقو الكابويا، دونك هادي elle va apporter aussi de l'onctuosité. نسحقو دو لا كاروت، نسحقو القرعه وشويه فول. والفول كي ديروه لو فول يكون ماشي فول يابس، فول فري، واش برك تحلوا له غير شويه هكذا تشقوه باش تدخلوا البنه مع لونفلوب هذيك الفوقانيه شويه. il va prendre du temps باش il va s'imprégner des odeurs. شويه حميصه دونك دي ليغوم سيك، شويه توم، نسحقوا عود تاع قرفه، راس الحانوت، نسحقوا اوسي ان بو شويه تاع السمن، واللي يحب شويه زيت واللي يحب شويه زبده، هذا باش ندهنوا ان بو الطعام ومن بعدك باش يمدلنا ان بو دو سافور. واستعملت لهاد لا روسيت دجاج، كم تقدروا تستعملوا اوسي اللحم تاع الغلمي ولا اللحم تاع البقري، نتوما كيما حبيتوا تواسيو. دونك واش نبدا اون بروميير باش نافونسيو؟ نبداو نشمخوا الكسكسو ديالنا. هذا ما يطلبش بزاف وقت كبير باش يطيب، ما نسحقوش لي ليغوم يوليو كوم دو لا بوري، نسحقوهم نغارديوهم هكذا فريشكين مع الدجاج ما يطيبش. الحميصه راهي براتيكمون طايبه. ندهنوه شويه باش الحبه تاعنا ما تتلاصقش، ونقول لكم بلي هذا الكسكس ما نخافوش باسكو كسكس de très bonne qualité. On va juste imprégner avec de la graine. راكم تشوفوا on essaye de varier un petit peu le type de couscous parce que ما نقعدوش غير في هذاك الابيض، كواك الابيض مليح aussi مي لازم de temps en temps نخلطوه سوا لو كوسكوس كومبلي وسوا لو كوسكوس دورج. الله يبارك، حنا رانا في بلادنا عندنا بزاف انواع الكسكس، الابيض، الشعير، الخشين، الرقيق، لو مويان، وهذا لو كومبلي فيه فوائد كبيره. راكم تشوفوا سي ان بلا اللي فريمون تري بون بور لا سونتي. يعني الكسكس au fait on lui a donné peut-être une mauvaise réputation، نقولوا non c'est des féculents ماشي ملاح بزاف. non c'est l'accompagnement. Le couscous est un aliment complet. لازم نعرفوها بلي vraiment le couscous نقدروا on peut avoir une habitude alimentaire très saine، ناكلو غير الطعام وما نخافوش كم on remplace قلت لكم يا اخي الجزائريين وخاصه ميم عامه بشمال افريقيا qui les pâtes pour les Italiens, le riz pour les Asiatiques. Donc c'est un plat qu'on consomme énormément. وزيد نقول لكم حاجه اللي يقول باللي الطعام يقهم ولا الطعام سي با بون ولا سي لوغ، سي با فري، سي لي زاكومبانيومون. بارتير دو مومون وين نعملوا له هكذا دي ليغوم فري، فريمون il devient un aliment diététique par excellence. يعني يولي طبق صحي. فوالا دونك نديرو الدجاج ديالنا. قلت لكم الدجاج نقدروا ما
ماشي مشروط تواسيو دجاج، تحبوا اللحم، تحبوا الغلمي، تحبوا افيك لو بوف. نزيدوا البصل. دونك كي نحسبوا جاب لي ربي جي ديباسي لي 7 ليغوم باسكو البصل اوسي سي كونتي دون لا كاتيجوري تاع الخضر. دونك ندير كتولو شويه بصل هكذا فوالا. الثوم وهذا تقدروا تواسيوه pour toutes les saisons. C'est-à-dire que في الشتاء تعاونوا لي ليغوم كي سون ديسپونيبل في الشتاء وفي الصيف سي باغي. دونك عليكم وعلى لو مارشي ميم كي يقعدوا لنا au fait le couscous c'est aussi une source de un moyen d'économiser. علاش l'économie parce que tout simplement كي يكون عندنا طعام كي يفضل لنا وسورتو ما يفضلناش نعملوه جديد كي تكون عندنا الخضره في الفريغو يعني سي با ترو كوا اون فير قاعده تحبها لفت قاعده تحبها قرعه قاعد شويه كرمبيط قاعد شويه كابويا اي هوب لو ميلانج اون سو في اون بيل صوص هكذا راكم تشوفوا اي اون بريبار جوست حفنه تاع الطعام قلت لكم من حفنه شويه نوكلو كاع الدنيا سورتو سي اون بارطاج اون اسيت اون 4 نقدروا نديروها ميم اون 2 موتيي فيكولون و موتيي كاع لي ليغوم. دونك وسينا لا طوماط تاعنا جوزو نديرو نملحو الطعام تاعنا خليناه يشرب بيان سور كوم سي دو كوسكوس كومبلي دونك لازم شويه نخلوه شويه يشرب بالعقلو. دونك جو في راس الحانوت ديالي هاهوك. انا المهم ما نطيبوش بزاف لي ليغوم تاعنا با ايسي دافواغ ان كوسكوس افيك لي ليغوم اللي غارداو كامل لي فيتامين. نواسي تاع راس الحانوت دونك فيه كامل لي زيبيس نتوما كما حبيتو تحبوا تواسوا سون راس الحانوت تواسوا افيك لي زيبيس كو فو فولي فو لاروماتيزي. هنا خلطت شويه معدنوس وشويه حشيش ça apporte aussi de la couleur et beaucoup de vitamines. نواسي عود تاع القرفه. نرمي لي فيف اللي قلت لكم الفول توجور كي طيبوه هكذا لازم تحلوه شويه هنايا باش يدخلوا له كامل لي زاغوم باسكو ما يطيبش بزاف هذا. Je vais poivrer un tout petit peu. نحب شويه هاهوك با بوكو باسكو درت راس الحانوت. دونك واش نديرو لي ليغوم ناخذوا لي ليغوم اللي ياخذوا شويه وقت 10 دقائق بيناتهم. باغ اكزومبل نسبق شويه لا كاروت زروديه مع اللفت هادو نسبقهم ومن بعد واش نزيد نحط موراه القرعه 10 مينوت ابري كي يطيبوا نديرو 10 دقائق نحطوا القرعه نحطوا البدنجال ونحطوا الكابويا انصامبل. ما ديروش بزاف لا صوص باسكو كي نميهو بزاف البنه ما تجيش مليحه. دونك اون بريفير اون صوص اللي تكون شويه ثقيله فوالا. دونك واش نواسي هنا نجي نمرق ما تميهوش بزاف لي صوص تاعكم وساشون كو الطوماطيش ديجا تطلق شويه ما. راكم تشوفوا pourquoi est-ce que la dimension du couscous est devenue universelle. c'est-à-dire que ولا كاع في البلدان كامل ماشي غير وين نزاد اللي قعد مشى في كل بلاد دوكا ولاو لو كوسكوس ايت ان فيكولون. حتى في لي كونتين في ليترونجي يسربيو الطعام كوم ايتون ان فيكولون افيك دي اكومبانيومون. كل بلاد ندولو باسكو علاش صحته الفوائد تاعو الصحيه يعني هذه ما نحكوش فيها ما فيهاش كامل اون ديسكوسيون كو سي ان بلا كي اي تري دييتيتيك اي تري كومبلي. دونك نبداو كيما قلنا نديرو لا كاروت راكم تشوفوا افيك هاد اللفت الحميصه ما نرميهاش دوكا باسكو elle est pratiquement cuite. On va essayer de trouver de très belles recettes هكذا. على بالكم في الجزائر الله يبارك عندنا des centaines et des centaines. C'est peut-être pas très
تري كونو، مي لو كان نحوسوا كل بلاد كل ريجيون في الجزائر on va vraiment répertorier كاع هاد لي كسكس. الله يبارك عندنا ما نعمرو. الوغ لا ماشي غير اون انسيكلوبيدي تاع لو كسكس ان الجيري. سي ان بيي كي تري فاست كونتينون، وربع المناطق كامل اللي كاين في الجزائر، الشرق الغرب الجنوب والوسط. on va répertorier des centaines inchallah de couscous parce que malheureusement la cuisine algérienne, même par rapport à d'autres cuisines à l'étranger, est connue mais pas à sa juste valeur. donc هذا كامل لازم نخدموا عليه ونحافظوا التراث ديالنا. فوالا دونك نديروا الطعام تاعنا يفور، نخلي لازم هاد التفويره الاولى باسكو سي ان كوسكوس كومبلي اي جو بريفير توجور 3 فوا نفورو 3 مرات الكسكسو. دونك نفوروه دوك هاد الوقت، هاد المره الاولى نحيوه نرشوه ونعملوا له الملح. انسويت نخليوه يبرد. نقول لكم توجور ما تفوروش اون دوزيام فوا بلا ما يبرد الطعام باش ما يتعجن لكمش. ابخي نعاودو نولو نفوروه اون دوزيام فوا اي نديرو له لا ميم اوبيراسيون، نعاودو نحلوه ونمدو نديرو له شويه تاع الماء يشرب اون تروازيام فوا باش من بعد ندهنوه ونقدموه. دونك نخلي الطعام تاعي يفور ونعاود نرجع لكم بعد الفاصل باش نعاودو نديرو لي زوترو ليغوم ونشوفو كيفاش نقدموه. دوك راهي الخضره تاعنا ندخلها شويه طياب. قلت لكم ما يحبش يطيب بزاف هذا الطعام. نكملوا نرمو الخضره اللي طيب بالخف. le but c'est d'avoir des légumes هنايا qui vont garder كامل et leur couleur et leur croquant. فوالا كتشوفوا فيها كثرتها كامل سي دي ليغوم. شحال درنا يا ربي لا ماتيير غراس؟ درت يا ربي يا ربي يا ربي درت 2 كويير سوب تاع زيت ايماجين. وهذا توكل لي واحد الي 10 بيرسون. ديروا لا ديفيزيون تاع 2 كويير شحال اللي تجينا في كل شاك بيرسون اون ماتيير غراس. شويه تاع البولي يطلق اوسي. ها هوك الحميصه قلت لكم يا اخي براتيكمون طايبه. نخلوها غير تتنكه بلي سافور تاع هاد لاصوص. اي هنا نجوز الكسكسو ديالي باش ندير له لا ديرنيير اوبيراسيون. خاطش فورتو 2 فوا، هذا غير باش ندهنوه لا ديرنيير فوا بشويه تاع السمن بور دوني ان بو دو سافور مليح. بعدا ما نقعدوش غير في الريجيم شويه هكذا ان تو بتي بو تاع لا سافور. سا فرا با دو مال با بوكو. راكم تشوفوا ماشي حاجه كبيره، غير شويه سمن. كاين اللي يحبوا يدهنوا بزيت زيتون يدهنوا، اللي يحبوا بالزبده كيما يحبوا. انا دهنتو بشويه سمن باش نمدلو جوست ان بو زعما لو بلا ديزون غوتو. فوالا دونك انا نبرد غير هاد الطعام تاعي ونعاودو نرجعو باش نشوفو كيفاش نقدموه. الوصفه تاع الكسكسو كومبلي ب7 خضر ها وجد. راكم تشوفوا كيفاش زيناه. فيه 7 7 ليغوم. سي ان كوسكوس تري دييتيتيك. فيه لو كوسكوس كومبلي افيك ان بو دويل دوليف وشويه نتاع السمن. ان شاء الله تكون الوصفه نال تعجبكم وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.